وياكم فيديو جديد، تحدي جديد. اليوم راح نروح نسافر. بصراحة هو مو تحدي، راح نروح نسافر، بس حزروا يا دولة برأيكم. ما حقول، تابعوا الفيديو كامل يلا تعرفون انا يا دولة رحت. فأول شي تعالوا نروح نلم أغراضنا وملابسنا اللي بغرفتنا. فأول شي ناخذ الجنطة مال السفر ونوب نروح نلم ملابسنا وأغراضنا. هاي ملابسي قاعد تشوفوها، فلازم ناخذها. okay، حضرنا الجنطة. bye يا غرفتي ال cute. تعالوا شوية نتمكج، مع الرغم احنا جميلين ما له داعي، بس شوية يعني مرطب هيك شي، نمشط شعرنا. طبعا هذا style مالي مال مطار. okay، فتعالوا هسه نروح نقفل الباب زين. okay، بعد ما قفلنا الباب نروح للمطار، بس طبعا بسيارتنا. اول شي خلينا نضم جنطتنا مال السفر بالصندوق. okay، ضميناها، فتعالوا هسه نروح للمطار. okay، هسه هنا وصلنا للمطار. تعالوا نخلي جنطتنا. okay، فهسه هنا نروح للطيارة. okay، فهنا هسه وصلنا للطيارة، فتعالوا اشوفكم جولة بالطيارة. اول شي هنا المضيف تعطينا اكل، وهنا باعوا القعدات الغريبة. oh my god، شنو هذا؟ هذا شنو قعدات يعني؟ oh my god. okay، هنا عندنا تلفزيون، هنا تكرمون حمام، وهنا قعدات، وهنا باعوا قعدات الغريبة. oh my god، oh my god، oh my god، باعوا قعدات غريبة. okay، هنا السائق اللي يسوق، هنا سائق يسوق، بس طبعا مو انا اللي اسوق الطيارة. فتعالوا نشوف هنا بعد، هنا هم تلفزيون ووردة، وهنا عندنا تلفزيون همين، اثنين تلفزيون. وتعالوا خلينا احنا نقعد ونباع تلفزيون. okay، تعالوا اول شي خلينا ناكل من الشي، لازم المضيفة مو موجودة، فتعالوا احنا ناخذ نضيف نفسنا بنفسنا. okay، تعالوا اول شي ناكل، خلينا نشوف يا قاعدة تعجبنا. طبعا هنا اني احب بصراحة يا قاعدة، احب هاي القعدة لانه حلوة، يعني اتربى حلو، يعني احلى من البقية، واحدة نايمة، واحدة راسها جوا جوا فوق. okay، تعالوا ناكل بيتزا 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 بيتزا. طبعا تعالوا هنا شوية ننام لانه نعسانين وعيوني ما اقدر يعني افتحها، ظل مفتوحة. يا جماعة تعبانة كلش، تعالوا خلينا ننام. اول شي تعالوا خلينا نطفي الاضوية. اخ اعتقد وصلنا. تعالوا خلينا نروح نشوف الشباك من هناك، خلينا نشوف وين. اي والله وصلنا. تعالوا خلينا نطلع من الطيارة المملة، وهي وصلنا للبلد اللي هو اريده، فالبلد هو كان تركيا. okay، هسه خلينا نروح لبيتنا. خلينا نفتح المفتاح، نقفل الباب. okay، فهسه تعالوا نصعد فوق. ترى وصلنا اخيرا. اول شي تعالوا خلينا ملابسنا واخيرا. هسه تعالوا. هسه تعالوا نروح شوية نتمدد، لأنه كلش نعسانين، تعبانين، جايين من المطار، فخلينا ننام. اوه، واخيرا قعدنا. تعالوا هسه نروح للسوبر ماركت نشتري مسواق، لانه ما عندنا، تعرفون. فتعالوا نروح نتسوق. اول شي تعالوا خلنا ناخذ سيارة، يلا نروح للماركت. طبعا بالي موطة جوهر، وخلينا ناخذ موطة وعصير ومي ونشوف بعد شكو. واني بصراحة اكلت بالطيارة بيتزا، بس جوز باكر اشتهي بيتزا او وراها. فخلينا نشوف شنو اكو بالماركت، والنوب نرجع البيت ونصفطهن. طبعا هسه وصلنا السوبر ماركت واخيرا بعد ساعة. okay، تعالوا هسه ناخذ عربانة. اخذت موطة، اخذت شيبس، بيتزا وتفاح، تفاح احمر واخضر وموز. وهسه تعالوا ناخذ بعدنا بيتزا ومي، وهذا اعتقد سباكيتي بالعلبة خذها، او عصير وبيبسي. okay، هسه وخلنا نشتري الشوكولاتة، ما يأثر. okay، هسه تعالوا نسعر. اخذنا چيس، ف go للسيارة. okay، تعالوا نصعد بالسيارة. okay، بعد ما خلينا العلاقة بالسيارة، تعالوا خلينا نروح نعبي سيارتنا بنزين، لانه ما بيها صراحة، راح تخلص. وانتو شوفوا بنفسكم، شوفوا بنفسكم شلون يعني السيارة البنزين مالتها قليل. انتو راح تشوفون وشوفوا، قولوا لي قليل بالتعليقات او مو قليل. انا حعبيها وانتو شوفوا. okay، خلينا نطبق اول شي. okay، باعوا البنزين ايش قد قبل لا اخلي، باعوا قليل، يعني لازم نعبيه. okay، بعد اما تعبي السيارة، تعالوا نشوف شنو اكو بالماركت. يعني ما نشتري من ماركت هذاك، بس نشوف شكو ماكو. okay، تعبت سيارتنا full، هسه نوخره ونروح. okay، هسه خلينا نروح وين يا ترى؟ خلينا نروح للبيت. okay، سيارتي مو زينة، فيلا امشي نروح للبيت. يلا للبيت، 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 ننطلق للبيت. طبعا جبنا ويانا زينة للبيت على مود نزين بيتي ال cute. فتعالوا، يعني اول ما نرجع راح نزين بيتي، لا قيلولة ولا ناكل، لانه اهم شي نزين بيتنا ويصير cute. فيلا نوصل. okay، هسه وصلنا لبيتنا، خلينا ناخذ العلاقة. okay، طلع باب بيتنا مفتوح، ان شاء الله ما حد بايق الخزنة، بس الحمد لله طلع ماكو احد بايق الخزنة. حظي حلو حلو حلو، حظي دائما. okay، هسه خلينا نشوف الخزنة، ماخذين الحمد لله ما ماخذين الخزنة. طبعا هسه خلينا نروح نزين بيتنا الطابق الجوا. okay، طبعا هسه خلينا نروح نشوف. تعالوا اول شي خلينا نروح نطفي الضوء على مود نعرف نزين بيتنا عدل. فتعالوا نطفي الضوء اول شي ونوب نزين البيت. okay، هسه خلينا نشوف نزين بيتنا ديكور. okay، طفينا طبعا الفوق. Okay، فهسه تعالوا نجيب ال box اللي اشتريته من السوبر ماركت. Okay، هذا اشتريت هذا الضوء واشتريت الابيض، بس هسه من خليته بصراحة ما عجبني، فاشتريت الوردي، قلت احتياط خاف ما يعجبني. سبحان الله، ما عجبني. Okay، فهسه خلينا نخليه في كل مكان عمود يصير روعة، خرافي، يموت. على قولة هذا يموت، خيال، يجنن، تنزيلات. فخلينا ناخذ صورة. Okay، بعد ما اخذنا الصورة خلينا نروح وين؟ فوق نصعد. Okay، بعد ما صعدنا فوق خلونا نروح شوية نمكج، مع الرغم احنا حلوين، ما داعي مكياج، بس نخلي مرطب على الاقل ونمشط شعراتنا الحلوة. Okay، هسه تعالوا ننزل جوا، وحبيت خلينا نفتح الباب نسده، وحبيت اقول لكم خلاص vlog. اذا عجبكم ال vlog خلوا like واشتركوا بالقناة، ولا تنسون ال like و subscribe وال comment وال share وشعارات، وبس، bye. ان شاء الله عجبكم ال vlog. I love you.